أشهد أشهد أن أن لا إله إلا الله لا إله إلا الله وأشهد أن وأشهد أن محمدا رسول الله رسول الله وأشهد وأشهد أن عيسى أن عيسى هو هو نبي الله. نبي الله. نعم، الحمد لله رب Can I read العالمين. some Quran? Yes, what the الفاتحة? Yes, And الفاتحة. yes, الفاتحة now, yeah. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد